يكاثرون ثلث العراق، عشيرة يتكاثرون، كل واحد دراجي يتزوج 4. اي وهاي كل واحدة تخلف 10 15 جاي، ويهدون بالشوارع، محلات، تكاتك، سيارات، قشاخة، كل شيء يشتغلون. في ترية، تنكشية، صباغين، ضباط، كل شيء عندهم. مطاعم عافية. وصلنا للمطاعم. هذا المطعم مال عشيرة ابو دراج، وعندهم حتى بالدول. البارح اخوه وين كان؟ بامريكا، توج العراق. كيف رز ابو دراج؟ ها؟ رز دراج، رز تمن دراج. اكو تمن؟ اي دراج. طلع التمن العنبر دراجي. دراجي. يعني مو البسمكي. بسمكي بسمكي. بس لا بسمكي، لا رز دراج. ها رز دراج. اخو الشيخ. والله. اخو الشيخ. شو اسمه الشيخ العموم مال عشرة ابو دراج؟ علي بن شعلان. علي بن شعلان او شعلان ابو جون شارك.